السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض احلى واطعم ناجتس الشركات. هنعمله في البيت بطريقة سهلة جدا وبسيطة واوفر واضمن من الجاهز بكتير. بصدر فرخة هنعمل كمية كبيرة ما شاء الله بالشكل ده، تحفة في منتهى الجمال. هتضيفيه في المنزل مش هياخد معاكي وقت خالص، وفي نفس الوقت برضو اضمن واحسن واوفر من الجاهز بكتير. يلا بينا نشوف هنعمل الناجتس القمر بتاعنا ده ازاي. يلا نبدأ مع بعض. بسم الله وعلى بركة رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. معايا محضرة الطعام، ومعايا حوالي ربع كيلو من البقسماط الناشف، انا جايباه من المخبز. وهنبدأ نطحن البقسماط ده في قلب الكبة. طبعا طحن مش ناعم قوي، يعني طحن يكون في نسبة خشونة، ما يكونش ناعم. هفضيه في بولة بالشكل ده. طبعا الطحن ما يكونش ناعم، يكون خشن بالشكل ده في نسبة خشونة. في نفس الكبة اللي احنا عملنا فيها البقسماط هنطحن صدر الفرخة. انا معايا صدر فرخة، طبعا انا خلياه من العظم وغسلاه كويس. عليهم كده حوالي معلقتين من الدقيق او الطحين، وعليهم معلقة من النشا، وحوالي معلقة او معلقتين كبار من لبن البودر. بصراحة لبن البودر هيدينا طعم حلو للناجتس بتاعنا، هنبقى زي بتاع الشركات واحسن كمان. ومعايا حوالي ملح، معلقة صغيرة مليانة من الملح. ومعايا حوالي معلقة صغيرة من الثوم البودر، ومعلقة صغيرة من البصل البودر، ومعلقة صغيرة من الفلفل الأسمر. وهاخد كده حوالي معلقتين 3 من البقسماط اللي احنا طحناه. هنضربهم كده في الكبة مع بعض. طبعا هيضربهم كده ضرب ناعم بالشكل ده. وهضيف كده شطة، طبعا حسب الرغبة. لو انتي حباه حابة الناجتس سبايسي. هنقلب كده كله مع بعضه بالشكل دوت. كده خلاص الخلطة جهزت معانا. هعمل بس كده فتحة بسيطة، هحط بس فيها حبة من الزيت، ادهن بس ايديا ولما اجي اعمل الناجتس عشان ما يلزقش في ايدك. معايا صينية حطيت فيها كده ورق زبدة او ورق او كيس بلاستيك، عشان هنشكل عليها الناجتس. هاخد كده حتة خلطة من اللي احنا عملناها، وهكورها كده في ايدي وهفردها كده على ايدي بالشكل ده. طبعا التشكيلة اللي انتي حابة تعمليها. هفردها كده على ايدي كده على هيئة مستطيل، وهحاول كده اسويها وتكون القطعة معايا وسط بالشكل ده. انا فردتها على ورق الزبدة او كيس بلاستيك بالشكل دوت. هنبدأ بقى نعمل الخلطة اللي احنا هنتبل فيها الناجتس. انا معايا بيضاية، هضيف عليها معلقتين من الدقيق او الطحين، ومعلقة من النشا، وحوالي ربع معلقة صغيرة من البيكنج باودر. معايا كده معلقة من اللبن البودر. طبعا ده اختياري، لو مش عايزة ما فيش اي مشكلة. بس بصراحة هيطعم لي الخلطة بتاعتنا رشة فلفل اسمر، وطبعا رشة ملح على سن المعلقة كده. لونه الاصفر ده زعفران، انا جايباه من عند العطار عشان بس يديني اللون الاصفر زي اللي احنا زي النجس بتاع الشركات بالظبط. طبعا لو هتعملي بالكورن فليكس، طبعا الكورن فليكس غالي، فالطريقة دي طبعا اقتصادية، وهتديكي نفس الشكل بتاع ونفس الطعم بتاع نجس الشركات. معايا كده حوالي نص كوباية من المية. هحاول كده بالتدريج كده هقل احط شوية مية بالتدريج لحد ما يبقى معانا القوام بالشكل ده، ولا تقيل قوي ولا ماسك قوي بالشكل دوت. كده خلاص الخلطة جهزت معانا. هنبدأ بقى نتبل الناجتس. انا طبعا شلت حبة من البقسماط عشان ما نبهدلوش كله، لو احتاجنا هنبقى نضيف. هنزل بقى بالناجتس او القطع الفراخ اللي احنا عملناها في قلب الخليط بالشكل ده، وبعد كده هننزله
في البقسماط. طبعا لو هتعملي كمية اكبر يبقى هتضاعفي المقادير. كده خلاص غلفت الكمية كلها. بعد ما غلفت كله في البقسماط هنزل بقى ايه كده تاني بقطعة قطعة كده في قلب السائل، يدينا بس ايه تغليفة للقطعة. طبعا انا رصيته كده على ورق زبدة او كيس بلاستيك، هدخله بس التلاجة ما بين ساعة لساعتين عشان بس ايه الخلطة تتماسك فيه. هنبدأ بقى كده نقليه. معايا زيت على النار، هسيبه لحد ما يسخن وبعد كده هنزل بالناجتس بتاعي. طبعا النار تكون متوسطة عشان يستوي معانا كويس. ما شاء الله تحفة، معانا لونه ذهبي في منتهى الجمال. هنزل بقى كده بباقي الكمية برضو، هنحمرها وهنقلبه كده ايه على الناحيتين لحد ما يحمر معانا. طبعا احنا عايزينه لونه ما يكونش اللون غامق، يكون اللون فاتح بالشكل ده. هتطلعيه على ورق مناديل. كده خلاص انا خلصت الكمية كلها. احلى واطعم ناجتس هتعمليه في منتهى الجمال بصدر فرخة. عملنا ما شاء الله كمية كبيرة وفعلا الطعم في منتهى الجمال. طبعا احسن واضمن واوفر من ناجتس الشركات بكتير. تحفة، مش هياخد معاك وقت خالص في التحضير. وطبعا دي حاجة مضمونة. طبعا انت تبقى عارفة انت حطيتي مكونات ايه. في منتهى الجمال، احلى واطعم ناجتس عملناه مع بعض. جربوه على طريقتي ان شاء الله هيعجبكم. نتقابل ان شاء الله مع فيديو جديد.